السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تتمة تاع موديول لي بروبليم ايكونوميك اي سوسيو. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا شنو هي لا ديفينيسيون تاع لانفلاسيون. تاني حاجة غنشوفها كيل سون لي تيب انواع تاع لانفلاسيون. تالت حاجة نشوفوا كيل سون لي كوز لانفلاسيون، شنو هما الاسباب. رابعا كيل سون لي كونسيكونس، النتائج اللي كتنتج عليهم. واخيرا غادي نشوفوا كيل سون لي سوليسيون دانفلاسيون. دونك هاد الموضوع ان شاء الله فيه بزاف ما يتقال وبزاف ما يتشاف. كما العاده جيبوا ورقه وستيلو ويلا نبداو على بركه الله. كطلب بسيط ما تنساش تابونا في لاشين يوتيوب كتشجيع لينا نظرا للمجهودات اللي كياخدوا ليا الفيديوهات من ناحيه الوقت ومن ناحيه المعلومات اللي فيهم. دونك كطلب بسيط ما تنساش تابونا ويلا نبداو على بركه الله. دونك ان شاء الله اول حاجه غادي نشوفوها هي التعريف تاع لانفلاسيون. اشنو كنعني بلانفلاسيون؟ L'inflation est une augmentation générale et durable des prix. سترونزيان على générale وعلى durable. يعني كخلاصة الانفلاسيون هي واحد الارتفاع تاع الأسعار تاع الأثمنة، تاع واحد الارتفاع جينيرال، يعني تاع جميع لي بيان اللي كنستعملو في حياتنا اليومية. جميع لي بيان كترتفع الأسعار تاعهم تيغلاو، و durable يعني لواحد المدة طويلة. يعني إلى أسعار دارو غير سيمانة وحدة ما كتسماش هادي انفلاسيون، ولكن خاص تكون فواحد المدة كبيرة، شهر شهرين 3 شهور. دابا غادي نشوفو كيفاش كنحسبو هاد لو طو دانفلاسيون. بعلاقة هي لانديس دو بري دو كونسوماسيون تاع هاد العام ناقص لانديس دو بري دو كونسوماسيون تاع العام اللي فات مقسومة على لانديس دو بري دو كونسوماسيون تاع العام اللي فات في 100. هي الطريقة باش كنحسبوها. بالنسبة للانفلاسيون فيه بزاف تاع الأنواع، نذكرو حنا اللي مهمين فيهم. النوع الأول هو لا ديفلاسيون. اش كنعنيو بلا ديفلاسيون؟ ديفلاسيون هي العكس تاع لانفلاسيون، اون بيس جينيرال اي دورابل دي بري. الديفلاسيون عكس الانفلاسيون، ولكن هاد لا بيس كتكون نيجاتيف، مثلا كتكون ناقص 5% ديفلاسيون. اما بالنسبه للديزانفلاسيون فهي كذلك واحد اون بيس دي بري، ولكن تيبقاو بوزيتيف زائد 5%. أما بالنسبة للستاغفلاسيون فإنها اون اوغمونطاسيون فابل دي بري، يعني كيتزادو الأثمنة وكنغيب واحد الوتيرة صغيرة. أما هيبرفلاسيون فهي اون هوس اكستريمون رابيد دي بري، كيطلعو بواحد الوتيرة مرتفعة بزاف. حنا في هاد المبيان هذا غادي نشوفو اش من نوع انفلاسيون كاين. كما كنشوفو بالنسبة للخط الأول فإنه هابط حتى النيجاتيف، هبط تحت الصفر، كتسمى اون ديفلاسيون. أما بالنسبة للمنحنى الثاني فإنه باين واحد الارتفاع كبير، ارتفاع باين بزاف ملحوظ، هادي كتسمى اون هيبرفلاسيون. بالنسبة للمنحنى الثاني كاين واحد الانخفاض ولكن بقى بوزيتيف، انخفاض بوزيتيف، اش قلنا في قبل كتسمى اون ديزانفلاسيون. كذلك بالنسبة للمنحنى الآخر واحد الارتفاع ماشي كبير بزاف مقارنة مع الهيبرفلاسيون، ولكن غير واحد شوية، هادي اون انفلاسيون عادية. بالنسبة للمنحنى الآخر اللي بقى فإنها واحد الأوغمونطاسيون غير شوية ماشي بزاف، اون بتيت أوغمونطاسيون كتسمى لا ستاغفلاسيون. تاني حاجة دابا غادي نشوفو كيل سون لي كوز، اشنو اللي كيسبب لينا لانفلاسيون. السبب الأول اللي هو اون كوز مونيتير. اش كنعنيو بها؟ اون بلي دو موني كي سيركيل دون ليكونومي، بلي دو لا ماس مونيتير، يعني لا ماس مونيتير اللي كتدور في الاقتصاد تاع بلاد كبيرة بزاف، اون غروند سيركولاسيون دو لا موني. مثلا الدولة كتكون عندها فلوس بزاف، حنا عارفين بلا ام في في كيساوي بي في كيو، العلاقة اللي كتحكم في لا ماس مونيتير تاع البلاد. حنا عارفين بلا في في و كي ا كور تيرم إل سون كونستونت، يعني بقات العلاقة غير ما بين ام و بي، كدما تزادت ام غيتزادو لي بري، خصوصا إلا كانت الدولة كطبع الفلوس كتر من الاقتصاد تاعها. هذه هي اللي كتسبب لنا الانفلاسيون، وكذلك ذكرها ميلتون فريدمان.
فواحد المقولة شهيرة تاعو بالنسبة للانفلاسيون قال بلا l'inflation est toujours et partout un phénomène un phénomène monétaire en ce sens qu'elle ne peut être générée que par une augmentation de la quantité de monnaie plus rapide que celle de la production. يعني إلا طبعنا فلوس كثر من الاقتصاد تاع البلاد فإنه حتما غادي يسبب لينا une inflation. بالنسبة للسبب الثاني اللي معطينا الانفلاسيون هي لا دوموند. اش كنعنيو بها؟ كتكون عندنا واحد ان ديزيكيليبر انتر لوفر اي لا دوموند. كيفاش؟ يعني لا دوموند كبيره بزاف او لوفر. ناخدو مثال غير بالبترول. الا كان الناس اللي كيديروا البترول قلال، البترول واحد البيان اللي ما كاينش بزاف غار، دونك ولا دوموند كبيره بزاف فانه بنادم غادي يزيد من لي بري باش يربح مزيان. تالي السبب هما لي كو. اش كنعنيو بها؟ les entreprises augmentent les prix car les matières premières sont élevées. يعني l'entreprise ما كتزيدش الأثمنة باش تربح، وإنما les matières premières اللي كتشريهم حتى هما غاليين. كنا عارفين بلا prix de vente كيساوي prix de revient زائد une marge bénéficiaire. يعني إلا كنت كنبيع واحد البيان ب100 درهم فإنه أنا كيطيح ليا ب10 دراهم وكنربح فيه 10 دراهم، يطيح ليا ب90 درهم وكنربح فيه 10 دراهم. كذلك الشيء بالنسبة إلى بعتو 300 درهم فإنه دوك لي ماتيير بروميير اللي شريت طاح ليا أنا ب290 درهم، هذا رابح فيه 10 دراهم. يعني ماشي أنا زدت الثمن غير حيتاش رابح بزاف، وإنما دوك لي ماتيير بروميير اللي شريت أنا أصلا هما غاليين، داكشي علاش كنزيد في الأثمنة. السبب الرابع اللي كيسبب لنا لانفلاسيون هو لي زامبورطاسيون. ناخدو مثال ما بين المغرب وفرنسا. نفترضوا بلي المغرب فيها لي بري ستابل، يعني الأثمنة عاديين ما كاين لا انفلاسيون لا والو. اما بالعكس بالنسبه لفرنسا كاينه اون انفلاسيون. يعني بالنسبه للمغرب الا كان واحد البرودوي داير 50 درهم فإنه فرنسا غيكون الثمن طالع مثلا ب100 درهم. وبالتالي الا كانت ما كانش الانفلاسيون الطو دانتيغي غيكون عادي مثلا 6%، بحيث الا كان فرنسا غيكون الطو دانتيغي هابط 2%، الانفلاسيون تهبط معها لو طو دانتيغي. وبالتالي غتكون واحد كومونيكاسيون ما بين لي زونتربريز ماروكان و لي زونتربريز فرونسيز، بحيث الأثمنة تاع لي برودوي تاعنا يكونوا رخاص، دونك حنا غادي نعطيوهم أثمنة تاع اكسبورطاسيون بالنسبة لينا و امبورطاسيون بالنسبة ليهم بالنسبة لفرنسا. حنا غادي نبيعو لهم البيان سيرفيس تاعنا وهما حنا غادي نربحو عليهم دي الفلوس بلا موني. وبالتالي فإنه غادي تزيد لا ماس مونيتير تاع المغرب. كذلك غيزيدو لي زانفيستيسمون حيتاش ليكونومي ستابل كيطيقو فيها، بحيث فرنسا ما غاديش يطيقو الا كانت الانفلاسيون. وبالتالي اوغمونطاسيون دو لا ماس مونيتير. ورا قلنا الا كانت لا ماس مونيتير تزادت فانه غادي يتزادو لنا لي بري، دونك لي زامبورطاسيون بالنسبه لفرنسا و لي زيكسبورطاسيون بالنسبه لينا كيتسببوا لنا في الانفلاسيون. دابا ثالثا غادي نشوفو كيل سون لي زيفي، شنو هما النتائج اللي كتنتج عليهم الانفلاسيون بالنسبه ليكونومي. نبداو لي زيفي نيجاتيف. كاينين دي زيفي بوزيتيف. لي زيفي نيجاتيف بالنسبه لا برودكسيون اش كنعنيو بها؟ بلا سي لي بري اوغمونط لو بوفوار داشا باس، يعني الا تزادو الاثمنه الناس ما غاديش يقدروا يشريهم، وبالتالي لا دوموند حتى هي غادي تنقص و لي زونتربريز ما يوليوش ينتجوا بزاف. كتأثر كذلك بالنسبة لا بالونس كوميرسيال، الميزان التجاري كيولي واحد ديزيكيليبر اونتر لي زيكسبورطاسيون و لي زامبورطاسيون. كيما شفنا من قبل بلي حنا كنوليو تنكسبورطيو بزاف وكنامبورطيو غير شويه، دونك الا درنا لي زيكسبورطاسيون موان لي زامبورطاسيون تعطينا عدد سالب، ويكون واحد ديزيكيليبر في لا بالونس كوميرسيال غادي يأثر لينا عليه. بالنسبة للإيكونومي en général au niveau de l'entreprise la demande baisse et avec le temps l'offre aussi baisse.
دونك لي زونتربريز نو في با دو لانفستيسمون، يعني لي زونتربريز اللي ما كانوش يربحوا بزاف عن طريق ديك لا دوموند اللي غتكون مرتفعه غتنقص لا دوموند، وبالتالي لي زونتربريز ما يبقاوش يربحوا وما يبقاوش يديروا دي زانفستيسمون، وغادي يأثر كذلك بالنسبه على الشوماج. الانفلاسيون كذلك كتأثر على لي بان، بحيث حنا عارفين لي بان كيساوي لي زانفستيسمون مع الا كانت الانفلاسيون لو طو دانتيغي غادي ينقص، وبالتالي الناس ما غاديش يبقاو يخبيو فلوسهم في لي بنك حيتاش ما كيتيقوش فيهم، وثانيا حيتاش لو طو دانتيغي يكون ناقص، دونك ما يبقاوش يخبيو فلوسهم في لي بنك، لي بان حتى هو غادي ينقص. كذلك الانفلاسيون كتأثر على المجتمع، بحيث اون باس دو بوفوار داج، الناس ما غاديش يقدروا يشريو دوك الاثمنه اللي غاليين، غادي يأثر على الشوماج، غيوليو الفقر، الناس كيتعاطاو المخدرات، الجرائم، داكشي علاش البلدان اللي كتكون فيهم لانفلاسيون كتشهد واحد ارتفاع خيالي بالنسبة للجرائم والفقر وأي حاجة خايبة تتكون فيها. دابا غادي نشوفو شنو هما لي زيفي بوزيتيف لانفلاسيون، كيما عندها شي حوايج خايبين كاينين شي حوايج زوينين. بالنسبة واحد لا كورب دو فيليبس كتشرح لينا العلاقة ما بين لا طو دانفلاسيون و لا طو دو شيماج. بالنسبة اللي شفنا من A ل B، بالنسبة للانفلاسيون كانت عندنا 10% ولو شوماج كان 2%. دونك إلا الانفلاسيون هبطات ولات 5% غادي تزاد عندنا الشوماج. دونك إلا تزادت الانفلاسيون من 10% من 5% ل 10% فإنه لو شوماج كينقص. واحد العلاقة عكسية ما بين لو شوماج و لو طو دانفلاسيون. داكشي علاش الدولة بعض المرات كتكري د لانفلاسيون، الدولة كتسبب هي في لانفلاسيون، ولكن لانفلاسيون بوزيتيف حيتاش لانفلاسيون كتعطينا كتكري د لومبلوا، حيتاش الناس تياخدو دي كريدي طو دانتيغي تيكون ناقص، وبعض الناس كيشوفو بلي هادي هي الفرصة باش ياخدو دي زانفيستيسمون وياخدو دي كريدي وغادي يرجعو ليهم غير نسبة قليلة. دونك هادي هي الفرصة باش ياخدو دي كريدي وينفيستيو في البلدان اللي فيهم لانفلاسيون. دونك كل واحد اش من جهة تيشوف. ودابا اخيرا غادي نشوفو كيسون لي سوليسيون، بعض الحلول اللي كنقولو باش نجنبو لانفلاسيون. الحل هو الاول ديسيدي ان طو دانفلاسيون كي بيرمي لي ميناج دو كونسومي لي زونتربريز انفستير، يعني نحدو واحد طو دانفلاسيون اللي مزيان، ما هو خايب ما هو زوين طالع بزاف، بحيث كيخلي لي ميناج يكونسومي عادي ولي زونتربريز تاهما ينفيستيو. تالت حاجة ستيمول لا كرواسونس اترافيغ الاوبن ماركت. اشنو هو اوبن ماركت؟ اوبن ماركت هو واحد شنو انتربريز ولا خدام مع الدولة كتشوف لا كرياسيون مونيتير وكتحكم فيها. دونك خاص لوبر ماركت يتحكم في لا كرواسونس ايكونوميك. ثالث حاجة هو لوغمونطاسيون دي ريزيرف اوبليغاتوار. حنا كنا شرحنا لي ريزيرف اوبليغاتوار على كل 100 درهم خاص تكون واحد 2 دراهم كتخبى في لا بنك سنترال. الا ما كانش لي ريزيرف ما قدرش الدولة تحقق دوك لي ريزيرف، ما تعطيش دي كريدي وما تكونش واحد لا كرياسيون مونيتير كبيرة اللي غادي تسبب لنا لانفلاسيون. من بعد خاصنا نكونتروليو لا ماس مونيتير بار بنك المغرب. بنك المغربي اللي متحكمة في طبع العملة، دونك خاصها تحكم فيها ما تطبعش العملة بزاف عاوتاني. واخر حاجة هي لوغمونطاسيون دو طو دانتيغي. علاش؟ الا كان طو دانتيغي كبير فانه الناس ما غاديش يبقاو ياخدو دي كريدي بزاف، يعني ما تكونش واحد لا كرياسيون مونيتير كبيرة بزاف، غادي تخول لينا باش ما تكونش واحد لانفلاسيون كبيرة. دونك هادو كانوا بعض الحلول مقترحة باش ما نطيحوش في مشكل الانفلاسيون. يعني بخلاصة اشنو نقدر نقولو بالنسبة للانفلاسيون؟ l'inflation est un juste équilibre. واحد l'équilibre ما بين l'offre و la demande, les exportations, les importations, la création monétaire و la destruction. خاصنا إلا كان واحد الخلل غير في شرط واحد فإنه كلشي كيسبب لينا في الانفلاسيون. دونك إلا كنتي استفدتي على الأقل واحد ولو معلومة وحدة في هاد الفيديو، متنساش تابونا في لاشين يوتيوب كتشجع لينا، دير لايك، بارطاجي مع صحابك اللي محتاجين هاد المعلومات حيتاش الامتحانات قربوا.
وإن شاء الله بالتوفيق للجميع. إلا كان عندكم شي سؤال ولا استفسار خليوه لي في لي كومونتير وإن شاء الله غادي نجاوب على كلشي.